يعني احنا ما حاولنا نخلص، ما نلقى مثل بغداد، وانت شارد من بغداد ترجع تذكرني حنيت لل90. شبيها ال90؟ شبيها؟ اكو بيها غير الفقور؟ تدري مرة كنا عائلتنا جناكل بالتسعينات، وانا من الجوع جاي اكل على السريع، ابوي صلخني بعجل، بس عد الله خبره. قلت له ليش؟ قال لا تخلص المرقه، جان قسمها على معدة العائلة، كل واحد شوية. تدري ارقى شاب بالمنطقة كان عم محمد طالب بطرون من البصرة، 3 ايام يلا وصل، وجابوا البطرون ضاربينه علاقة سودة. وبيوم اللي راح بيه سفره للزوراء، ابو البطرون قعد له جوا الدولاب، صار صوت دولاب الهواء بالزوراء، صاح عليه من جوا: دير بالك لا ينشق البطرون. ما خاف على عم محمد يوقع من فوق، كانت روح الانسان حيل رخيصة، كان البطرون اهم. يعني بذيك اللحظة.